النقطه اللي بعد كده البياعين. يعني مش عارف اقول ايه صراحه. يعني صدقني انا النقطه دي انا كنت قاعد متردد اتكلم فيها، بس انا كنت يعني بحاول لما كلمتك ليه احنا غلابه؟ يعني مش عارف ابتديها ازاي. خليني اقول لك، خلينا نبتديها من الحته دي عشان نسهلها على بعض. حلو. انواع البياعين عشان نبدا نقول هتتعامل ازاي. انواع البياعين دول كتير قوي. اسهلها لك. طيب احنا مثلا انا بالنسبه لي في عندك البياع مثلا اللي هو اللي بيحب يبني علاقه طويله الامد مع الزباين، وانا النوع ده صراحه المحبب بالنسبه لي. في نوعيات زي مثلا اللي هو اللي شاطر قوي وبيفهم واللي هو تلاقيه عارف انت وعدت علينا يعني فاهم فاكر. وفي البياع اللي هو ما تقرفناش هتشتري ولا لا. لسه كنت اقول لك اللي بيقفل ويخلص. يا عم انجز هتشتري ولا لا. فاكر انت مش عايزين نذكر امثله يعني. وفي البياعين اللي هو بيحب يبقى مستشار قوي، عارف اللي هو مستشار في نفسه طبعا. ده انت داخل على سياده المستشار. وفي البياع اللي فاهم اكتر من اي حد تاني. لا وفي البياعين اللي هو الكاريزما. وفي البركه. اللي هو يعني ربنا كرمه وخلاص. ده غير بقى في بياع اصعب نوع انا بشوفه، البياع الموظف. البياع الموظف ده خطير ده. اكيد يعني انت فاكر يعني طبعا عشان احنا الناس ما تعرفش. احنا كنا قاعدين في مره يعني في زمن من الازمنه كنا 25 بياع في المعرض لو تفتكر. والله انا فاكر 42 ده بعد ده انت بتتكلم قبل ما يقسموا المعرض. ايه بقى احنا بتكلم مع سواء ده احنا كان في كان في ملعب ده 3 فرق كوره بيلعبوا مع بعض. بس خلي بالك عشان انت بتتكلم على المعرض اللي هو الكبير اللي هو اللي كانت فتح في دبي فيستيفال بالظبط. لا انا عشان انا كنت دبي 1 هو دبي 1 وعلى فكره قبل ما يقسموه كان برضو كان 38 حاجه كده، كان في رقم كبير كده. لا ما وصلناش، هم كانوا 25. هقول لك انا ليه. كانوا 25 غير بياعين الشركات. ايوه بالظبط. تمام. لكن لما فتحوا الدي اف سي هم عينوا طقم جديد وما اخدوش مننا. هم الطقم الجديد اللي راح انت اللي جيت عليه. ايوه فانت جيتوا اتدربتوا عندنا في دبي 1 وبعد كده اتنقلتوا هناك بالظبط. فنرجع لانواع بقى البياعين. طيب لو جينا نصنفهم كده زي ما احنا قلنا عليهم مبدئيا الانواع دي البياعين نفسهم، لان انا بشوف ان هو شطاره البياع ان هو يطور من نفسه. يعني هو حتى لو ابتدى في شريحه من دول ازاي البياع يشتغل على نفسه، وفي نفس الوقت لان هو يعني ازاي يخلط ما بين الطرق فيوصل لاحسن معادله بامكانياته. طيب انا اقول لك حاجه على موضوع البياعين. بص هو خلينا نتفق على مهنه البيع كمهنه. تمام. هي عامله زي مهنه الرسم، هي موهبه. صحيح. تمام. لو انت ما عندكش الموهبه دي هتبقى صعب قوي تشتغل الشغلانه دي. تمام. فبغض النظر انت انهي كاتيجوري فيهم او البياع ده انهي كاتيجوري فيهم، تمام، لازم يكون عنده الموهبه دي كعامل اساسي. تمام. بجنب الكاتيجوري بتاعه. تمام. خلي بالك هو انا مش متفق دايما مع الناس اللي هو بيتعاملوا مع البياعين على اساس ان هو بياع كلام. لا. البياع الناس ما بتبقاش للاسف فاهمه ان هو البيع ده علم. طبعا. وان هو حتى احنا في الشركات احنا تفاكر كنا بناخد دورات كتيره جدا. ايه اللي البياع لازم يتعلمه كحتى كمهارات بالظبط. مش بس كان هي تبقى مهارات اللي هي عنده كموهبه، ولكن ازاي يقدر يكتسب مهارات جديده فينمي يفضل يحسنها لغايه ما هي الفكره. اصلا انا بعتبر البياع بيزنس مان. تمام. يعني هو يمتلك مكتب. تمام. جوه معرض عربيات، المكتب ده بتاعه هو رئيس مجلس ادارته. تمام. وبيبيع من ستوك مفتوح قدامه. تمام. للزباين اللي جاياله بيبيع العربيات كأنها العربيات بتاعته. فهو فعلا بيزنس مان بصراحه. مش عارف اقول لك ايه بس انت فاكر اصل انت استخدمت نفس المثل اللي كان بيتقال لنا زمان. ايوه لما كنا فاكر انت لما يجي علينا شهر ما نعملش تارجت او يعني المستهدف مننا. فاكر انت كان الراجل الكبير عندنا كان يجي انت احمد ربنا انت واخد مكتب ايجار واحنا بنديك عليه مرتب بالظبط. انت عايز ايه تاني؟ دي حقيقه. انت مش عارف تبيع. وعلى فكره دي حقيقه بجد، دي مش هزار. تمام. انت لو حسبتها انت لما بتيجي بتترقى في الشغل وتبقى مدير. تمام. مدير مبيعات بتبقى شغلتك اصعب بكتير من البياع بحكم ان انت قاعد بتهندل كذا مدير تحتيك. من الاخر كذا رئيس مجلس اداره تحتيك،
ويلففوك حوالين نفسك. فهي الفكره البياع لازم اول حاجه يكون عنده الموهبه، بعد كده ممكن نصنفه بقى. انت عندك ساعات بتخش على بياع اللي هو ده الفوليوم، ده اللي بيبيع فوليوم، تمام؟ ده اللي احنا بنقول ايه، بيحرق، اللي هو هتشتري ولا مش هتشتري، خلص عندي زبون تاني مستني، والله العربيه دي هتخلص دلوقتي، تحب احجزها لك ولا في طب ثانيه، ده في واحد تاني مكلمني عليها، شكلك مش عايزها. الله ينور عليك. وهو ده اللي هم بيعملوه، بس للاسف خلي بالك ان الزبون ما بيبقاش حاسس بالموضوع ده، هو بيبقى فاكر بس ان هو مشغول وخلاص. هو بالظبط. فعلا ما بيبقاش قادر يصنف ان هو من النوع اللي هو مش هيديله اكتر من الوقت ده. بالظبط. فانا في مره، انا عمري ما هنسى، كان جالي مره بياع اشتغل تحت ايدي، الله يمسيه بالخير، مش عايز اقول اسمه بدون ذكر اسماء. البياع ده كان كاريزما، بيتكلم حلو قوي، تمام، هانسم، بس ما بيبيعش غير 5 عربيات في الشهر. هتلاقيه بيقضي وقت كتير مع كل زبون. قاعد مع اجي يعني مثلا ممكن اقفل المعرض وهو قاعد مع الزبون، فقلت له طب وبعدين، ما انت التارجت بتاعك 21، انت كل شهر تبيع لي 5 عربيات. قال لي طب انا مش عارف اعمل ايه. قلت له تلت ساعه ما اشتراش، هات زبون غيره. خلي بالك ان ده الفرق، خلي بالك ان ده الفرق بين البياع اللي بيبيع بريميوم، اللي هو اللي بيبيع الحاجه اللي هي فيها رفاهيه عاليه، بالظبط، عن البياع اللي بيبيع عدد. بالظبط. يعني وده بياع اساسي. يعني احنا دايما، انا فاكر كان احنا وانت اكيد برضو ده عدى عليك وانت بتدير كذا مكان. انا مثلا لما كنت باجي اشتغل عند ماركه هي بتشتغل اللي هي بنقول عليها الفوليوم، بالظبط، انا ما احبش اخد بياع جاي من لاكجري طبعا او بريميوم، لان هو هيتعب جدا معايا قوي، مش أوي. هيعرف يقلل الوقت ده، بالظبط، اللي هو بسرعه يصمم. على عكس اللي هو بياع الفوليوم برضو لما بيروح البريميوم بيبقى عنده مشكله كبيره جدا، ان هو لان هو مش متعود انه يقعد يقضي مع الزبون ساعه وبتاع وتحت امرك ويتكلموا في تفاصيل التفاصيل. بالظبط. وكمان اللاكجري براند بيبقى فيها فعلا تفاصيل كتير عشان جداً. البياع يقعد يشرحها. حتى الدليفري نفسه لما يجي يسلم العربيه، يعني اللاكجري براند انت قاعد بتسلم العربيه في ساعه، في الكومن براند اللي هو 5 دقايق ادي المفتاح، فاكر؟ ادي العربيه، بص يا معلم دي الاشاره زمان بالظبط. بتاع والشماسه وده الانتظار وفتحه البنزين من هنا، ادي الشماسه، يلا سلام عليكم، عشان انت رايح تلحق حد تاني. واحنا فعلا زمان كنا بنبيع كتير بصراحه يعني كنا شغالين على فوليوم براند. فحتى النصيحه اللي انا قلت للبياع ساعتها، قلت له 20 دقيقه اكتر من كده الزبون طول معناه ان هو ما بيشتريش. وده نوعيه الزبون اللي كانت بتيجي تشتري العربيه دي بالذات، تمام؟ هو فعلا يعني انت اصلا محتاج اقنعك بايه، دي اكتر عربيه بتتباع تمام؟ فانت جاي تنقي انت، يعني انا قلت لك وعملت معاك البروسيس وخلصت كل حاجه، يا عم انا هدي لك نص ساعه مفيش مشكله، بس هتطول اكتر من كده في زباين تانية انا عايز اشوفها. فده نوع من انواع البياعين برضو، تمام، اللي هو بيقعد كتير قوي مع الزباين، تمام، وما بيعرفش يوصل للرغبه. فهي بتختلف من زي ما انت قلت، هي تصنيفات. في البياع التاني اللي هو فعلا عنده برودكت نولج، عارف كل حاجه في العربيه، هو المايسترو، تمام. تلاقي زمايله بيروحوا له، معلش يا شادي، انت فاكر انا كنت في الموضوع ده؟ كانوا حاطيني في الحته دي يا اخوانا، انا مش يعني معلش يا شادي، هو يعني ايه بي اس؟ تمام محمد، انا كنت بسلم العربيات، اي عربيه ايام زمان يعني، اي عربيه فيها نافيجيشن المهندس هو هيشرحها لكم يا اخوانا، ما انا عندي تارجت زيكم أيوة على فكره. أيوة. وكنت الاقي نفسي قاعد اتكلم مع زمايلي وقاعد اشرح له واسلمه. ساعات كنت بتحط في الحته دي، تمام. انا الحمد لله كنت واخد ميكس من حاجات كتير، تمام، ده حقيقي. فالبياع الشاطر ده عنده مشكله كبيره قوي، عنده كلوزنج ايشو، ما بيعرفش يقفل مع انه شاطر جدا. ده عملت ايه معاه؟ ما هي دي بقى، انت ساعات بتاخد البياعين دي، ما احنا مش كله هيبقى هزار، احنا لازم نشتغل جد شويه. تعالى انا هديلك كلوزنج تريننج، انا هحطك في تريننج يعلمك ازاي تعمل كلوزنج. انت شاطر في البرودكت ومايسترو، بتعرف تشرحها كويس قوي، بس انت ما بتعرفش تلم كل المعلومات دي وتلفها لفه هدايا وتديها للزبون عشان ايه؟ ياخدها. خلي بالك ان هو ده دلوقتي بقى فيه تريننجز متخصصه تعمل ده. بالظبط. على ايامنا لا، احنا كنا انت ودراعك. بالظبط، دي حقيقه. فدلوقتي بقى كل شركه عامله تريننج وحاجات مخصوص للبياعين دي،
عشان تعرف تطور نفسها. فدول هقول طب لو احنا قلنا بقى محمد النصايح اللي انت تنصح بيها البياعين. طيب انا لو هنصح البياع انا هقول له حاجه واحده بس. الشركه عامله لك سيلز بروسيس، عامله لك خطوات البيع، تمام؟ لو فضلت تمشي عليها كل مره، تمام، انت النسبه الكلوزنج بتاعك هيرتفع، والكواليتي او الكواليتي اللي انت بتديه او السيرفيس ككواليتي معينه هتوصل لكواليتي عالي جدا في السيرفيس بتاعك نفسه، تمام؟ هتبتدي تعمل ريليشن شيب حلوه قوي وعلاقات كويسه قوي مع الزباين. هتلاقي مع الوقت ان انت عامل داتابيز ليك حلو قوي مع الزباين. عندك تقييمات كويسه قوي على جوجل ريفيو والام بي اس والسي اس اي جايه لك دايما بشكل مرتفع. هتلاقي نفسك عمال تطور نفسك كل شويه وبتعمل انهانسمنت لنفسك كشخص، تمام؟ مع الوقت بتدرب نفسك على حاجات جديده، ماشي على سيستم معين، على بروسيس معينه. مش هتلاقي عندك لاج، مش هتلاقي عندك تأخير في التسليم، مش هتلاقي عندك مواعيد داخله في بعض، لان انت خلاص ظبطت نفسك على سيستم معين ماشي دايما عليه. اعمل السيلز بروسيس وصدقني هي هتقفل الديل لوحدها. هتلاقي نفسك مش محتاج ان انت تبص للزبون على انه انا اسف في الكلمه هو 1000 درهم داخلالك، لا، انت هتبص على البيجر بيكتشر. بص انا دايما كنت بشوف من اكتر الحاجات اللي كانت عني انا شخصيا كنت عشان دايما افهم دماغ الزبون احط نفسي مكانه. ما هي بص، ما هي السيلز جيرني او السيلز بروسيس، تمام؟ انت فعلا بتحط نفسك مكان الزبون. تمام؟ يعني انت لما بتيجي بتعملها فعليا وبتيجي بتعملها بباشن، بالظبط، تمام؟ انت بتعملها عشان انت نفسك يتعمل معاك كده. الله ينور عليك، هي بالظبط كده بالظبط. فانت ده كل ما بتمشي عليه وتعود نفسك عليه هيبقى حاجة في طبيعتك، وفي نفس الوقت انت بتعامل كل الزباين كويس. خلي بالك ان هي ناس كتير ما بتبقاش قادرة تستوعب ان هو مهارات البياع لو هو فعليا بيعملها من قلبه وبيحب الشغلانة، صح، بجد بتفرق في شخصيته. صح، بتفرق في شخصيته حتى في تناول المواضيع. مظبوط. انا بامانه يعني احنا كتير من الناس ممكن نزعق، وده اللي رجعنا تاني لاول نقطه، ان للاسف المشهور عن البياعين يقول لك اصل هو بياع كلام. لا، لو هي فعلا البياع ده شاطر وبيحب الشغلانه ومتعلمها كعلم، لا بيطلع في حته تانية، بتلاقي حتى مهاراته كبني ادم اختلفت جدا. هي مدارس البيع او هنقول هو مفيش حاجه اسمها جامعه للبيع، لا مفيش. فانت لما بتيجي بتشتغل في مجال المبيعات فانت بتبتدي تستخدم مهاراتك، بس المكان اللي انت بتشتغل فيه بيبتدي يديلك العلم ده بالكورسات، بالتريننج، بالتدريبات دي بتبتدي انت تكتسب العلم. فساعتها انت فعلا اتعلمت بيع زائد المهاره اللي عندك، تمام؟ فعشان كده لازم طول ما انت عندك المهاره وعندك السنس اوف كلوزنج والكلام ده كله، او ان انت قادر تقفل ديل معين مع الزبون وكل مره بتنجح، دايما طوره بحاجه كويسه، دايما زود عليه حاجه زياده، تمام؟ زود عليه اكسترا سيرفيس، تمام؟ لان الزباين بتحب الاكسترا سيرفيس، بتحب الاكسترا مايل، تمام؟ وهو على فكره هو ده اهم حاجه اصلا في الشغلانه، ان انت دايما الزبون لما بيكون داخل، وهو عشان كده انا ليه قلت على حته سقف التوقعات، وان انت تبقى عارف انت هتبقى عايز ايه، لان ده هيسهل للبياع لما يحدد اولوياتك ويحدد انت سقف توقعاتك ايه، ان هيعرف يديك الحته الزياده. صح. لكن انا لو مش محدد هيجي عند حته معينه، انا بيني وبين نفسي كزبون مثلا، لو انا زبون ممكن اجي عند حته اقول يا لو كان عمل دي كمان. لكن انا لو فردتها للبياع انا اديته الامكانيه ان يروح الاكسترا مايل ده بسهوله. هي دي حلوه قوي ان انت بتقولها وانا معاك فيها. الاكسترا مايل، تمام، ساعات بتكون حاجه الزبون مش متوقعها. يعني من ضمن الكواليفيكيشن اللي عملتها
انت بتحب تسمع تشانلز ايه على الراديو؟ انت قصدك يعني ده انا دخلت الراديو يا معلم، ظبطت لك التشانلز اللي انت بتحبها على الراديو بتاعك عشان ما تتعبش كمان وانت بتقلب التشانلز بتاعت الراديو. ده sometimes ده extra mile، تمام؟ اللي هو والله انا جايب العربية دي وعاملها مفاجأة لمراتي، تمام؟ او انا شاريها لمراتي. طب مفيش مشكلة، يجي يوم الاستلام هو ومراته يلاقي بوكيه ورد كبير كده احمر جميل، تمام؟ وبلالين جنبيها وعامل لك ديليفري اكسبيرينس جميله، تمام؟ على فكره يعني دي من احلى النقط اللي انت اتكلمت فيها، هي حته ازاي البياع يقدم خدمه مميزه جدا للزبون، ومش شرط تكون غاليه. لا خالص، هي ملهاش دعوه بالغلو، هي حاجه خاصه بالزبون. انت جدا. انت خليتها حاجه شخصيه، تمام؟ خليت الموضوع بيرسونال، تمام؟ صحيح. الزبون اول ما بيحس ان الموضوع بيرسونال، تمام، يقعد دايما يقول انا والله لما قابلت محمد كمال بصراحه انا ما شفتش حد زيه. لو انت عايز تشتري عربيه كلم محمد كمال. ما هو ده اللي احنا بنقول عليه بالدارج، هو اشترى الزبون بالظبط. انا لما كنت بياع كان الموضوع مختلف انا بالنسبه لي شويه. انا كنت بعمل كل حاجه، تمام؟ بس انا كان عندي حاجه مختلفه شويه. يعني الناس مثلا بتقفل 25%، تمام، من توتال اللي بيقابلوهم، وده النسبه المتعارف عليها. انا كنت بقفل 60%، بس تقابل عدد اقل. لا كنت بقابل، مش موضوع عدد اقل، انا كنت بقفل 60% من اللي انا بقابلهم ايا كان العدد. اوكي. انا كان عندي الكلوزنج عالي شويه، ودي بصراحه اتعلمتها من مديري في مصر. هو ما كانش مدير على قد ما كان يعني، وبرضه مش هقول نصاب، تمام؟ هو كان بصراحه كان شخصيه غريبه جدا. كان دكتور واشتغل في المبيعات، الله يمسيه بالخير وربنا يديه الصحه، يعني علمني كتير قوي في المبيعات. بس هو علمني الكلوزنج، تمام؟ علمني ازاي اشوف الزبون نفسه في ايه قبل ما يقوله. ودي كانت حاجه غريبه قوي. يعني عمري ما هنسى مثلا لما كان قاعد مع زبون راجل كبير في السن، تمام؟ ولسه الراجل يعني راجل كبير وجاي بيشتري عربيه ساعه لما كنت بسكودا، وبيقول له يا بيه ده انا مديلك عربيه سناره. فانا قاعد بتفرج كده، يعني ايه عربيه سناره؟ انا مش فاهم يعني ايه سناره. راجل كبير في السن. فالراجل بيقول له يعني ايه؟ قال له يا باشا دي تنزل بيها شارع جامعه الدول العربيه، تمام؟ احلى بنات هتركب معاك في العربيه. لا اله الا الله. فاللي هو انا هو ده بجد يا استاذ ده مش راكب مع الزبون ده. فانا قاعد وراجل كبير في السن، الراجل انبسط قوي لدرجه ان هو اشترى عربيه ومشي. مع العلم ان هو مش هيعمل كده، هي بس الفكره ان هو حس هو قال لك يعني هزر مع الزبون للدرجه دي ان هو يشتري عشان اخليه يشتري العربيه ومبسوط، تمام؟ فهي الفكره يعني الكلوزنج دي حاجه مهمه قوي، تمام؟ بس ازاي تخلي دايما ورا الكلوزنج دي حاجه جميله، ذكرى حلوه للزبون دايما يفتكرك بيها، يبعت لك ريفيرالز كتير، تمام؟ ما اللي زود الكلوزنج برضو الريفيرال، اللي هو روح لمحمد كمال ده زي العسل، ده جميل، ده بص احسن واحد هتقابله في الدنيا. روح لشادي، بص مفيش زي شادي، لا شادي جامد، روح اشتري من شادي، بص هيعمل معاك الواجب وزياده، حتى لو انت مش عامل حاجه، هو بس انبسط بالتعامل معاك. فهو علمني ازاي اخلي دايما العميل مبسوط في الرحله بتاعته. وهي دي اللي انا عايز اقفل بيها الحلقه بتاعت النهارده، لان هي ده هو البودكاست بتاعنا قايم على الحته دي، اللي هي الناس اللي بتعلم بعض حتى جوه الشغلانه بتاعتنا، واحنا بعد كده بنعلم اللي ورانا. مظبوط. على الاقل بس هو اهم حاجه بالنسبه لنا ان هو احنا ازاي ننور اللي حوالينا النقط اللي هم ياخدوا بالهم منها. صح. شكرا يا محمد. شكرا ليك. وان شاء الله احنا عندنا الحلقه اللي جايه فهنتكلم بقى على اللي هي النقطه اللي هي الموضوع الاساسي بتاعها، اللي هو بتاعت انواع العربيات. خلاص الحلقه الجايه.